اي، لا شغل لا عمل، وعند وليدات كبروا، مدارس عندهم، كل شيء عندهم. لا شغل لا عمل، وين اروح؟ يلا، لا رويتب اللي صعدك زين، ونقول راتب مثل 500، 700، 800، هم شوية تعين عويلك بيهن، هم تفتره بين الدنيا وبين الناس. يا عم، هي ترى العيشة هم يقول تطلب، العيشة تطلب وصعبة بهذا الوقت. خلنا نشرب لي فنجان قهوة وهي تصفر. يا عم، حتى قضيتها باليسرى ما يصير، هو لازم باليمنى. بعد دايخ يا عمي، الدنيا صايرة مشابش. هاك واحد يبيع خرز، خلنا نروح له، هل بتلقى له خرزة ولا هو الرزق بيد رب العالمين، بس هو الله سبحانه وتعالى هم خلى الخرزة سبب الخرزة للإنسان، هم الساعده يقول الساندة تمشي وياه بطريقه بهاي تدلي على هذا الطريق. خلنا نمشي، هل بتلقى له خرزة مال رزق استرزق بيها بلكي الله. خلنا نمشي له بالخرز، اشوف لنا بالله عنده خريزه زينه، خريزه يكون مال رزق. خلنا نمشي، خلنا نتوكل بالله، بلكي الله عنه. الهي برحمتك الواسعة ارحمنا. خرز خرز مع المحبة رزق خرز، هاي خرزة زين، خرز زين، بلكت واحد يجيني. يا الله. وانا ما عندي. يا الله، السلام عليكم. عليك السلام. حج، شلونك؟ زين. شلون عافيتك؟ والله الحمد لله. زين ان شاء الله. الحمد لله زين. شنو هذا الخرز؟ على باب الله. على باب الله. اي، ما عندي. ما عندك. زين، هاي مال ايش؟ هذا مال محبة ورزق. محبة ورزق. وهذا كله يعني سلطان. اي. عقيق. اي، هذا زين. هاي شنو بشه هاي؟ اي. هاي ايش حالاتها هاي؟ هاي زينة. هاي بشه هاي. اي. بشه وحاتبوك بشه من امها. ايش حالاتها هاي؟ هاي مصورة مصورة. بعد عمك بش الوحدة؟ الوحدة على 25، على 15. اي. اي. 40. اريد لي وحيدة هسايم، قلت ما رزق. اي. شايف بعد عمك، لا ما رزق، من قاعد اخذها وارزق روحك. انا على باب الله شو؟ جاي على باب الله، غير تقول ما رزق، هاي حطها بجيبك واشتغل عند اهلك تسترزق. غير تقول ما رزق. انا على باب الله ما عندي. ما عندك. أنا على باب ذبيحة. اخوش، انا راح اخذ هاي زوعة حي، هاي زوعة مال حي، هاي مال رزق، هاي تسوى، هاي حظ بخت، هاي خرزة تسوى. اقول لك هاي بيشري هاي. هاي ب 25. ما بيها مجال. اخذها ب10. انت قبل طيحت عندك 15 ب10، خالد تضحك على الوادم اظنك. هاي قلب الحب، هاي قلب الحب، هاي مصوره، هاي تخبل، هاي قلب الحب هاي. وهاي هاي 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 شنو؟ سفينة، سفينة تخبل هاي، شوفها. يا طيارة. لا سفينة والله، شوفها. اها، وهاي شنو؟ طيارة. سبحان الله، صدق لا قال مصور الخرز، الخرز مصور. وهاي خوش شنو؟ جبل، تل واقف. هاي هذا خرز زين. اي، هذا كله خرز مصور، هذا مصور، هذا سليماني، سليماني هذا. خويا انا هاي مال زوعة حيه راح اخذها، ما رزق، ما رزق. اي. ترزقنا؟ اي. بعد يعني وراها رزق خير. خير. اظن بناخذها راح تصير بخير. اي. بعد عمك. على الشرط لو هيك؟ مو شرط. اي. حظك يا نصيب. حظ يا نصيب. هسه بهاي قلت ب10. اي. بعد عمك وقلبه. بس كونها زينة. زينة. مش تضحك علي. لا ما اضحك. اخذها منك. هاي 10,000 عمي، هاي شوفها. العمل. هاي شوفها تخبل، هاي شوفها خاف تقول ها ها. لا مزور ولا شيء، 10. شوفها. بلا طلعت مزورة. لا بختي ما غشك انا، بس هاي الخرزة تكون زينة. اي، هاي مكفولة. بعد مكفولة؟ اي. اظن ارزق من وراها؟ اي. يا بعد عمك مشكور مشكور. نعم الله. يا الله. خرز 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 ملح محبة رزق. شفت ابوي؟ طلق ابوك انا شو لا تنعل ابوي، لا تنعل ابوي، لا تنعل ابوي. لك شنو هاي؟ نعل ابوي، نعل ابوي. لك فيك وياه اوبا. ابوي نعل ابوي. شوف انت بتتكلم، يلا يطلع برا، طلع برا، بعدين بس ما الحبله. ابوكم ذاكم على البلوه، ابوكم كل ساعه يعاركنا، كل ساعه يغلط علينا. شنو انت بتجي؟ اذا كان مرة كتلتني كتلة ضرط، روحت عيني، كتلت الفروخ. هاي شنو طقعها؟ شو هاي اول مرة تصير بهيك؟ اقول من الخرزه، الخرزه اشتريتها من الزلمايه، بس تطبط البيت، اختبط البيت خبط. وين؟ انه بعينه، عيني ورمت عيني، عيني طلع منها دم بالله. ويا عيني طقت ابوك، تقول زلمه تعارك، ما تقول مره، زلمه زلمه هيك وقت كلنا عارف. هاي اول مره اشوف مرة تصير بوكسيات. نبي الفروخ تعاركوا بيناتهم، يا كتلت الخانه يا باتي. هاي والله بلوان، بوكسيات، طقه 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 طقه. شنو انا شنو ذنبي؟ ها الخرزه هاي، خلينا نروح للزلمه هذا، هو الزلمه غشاني، الزلمه هذا هو سوى بي فلك. خلنا امشي. موتني هاي الخرزه، هاي مال الخرزه، هاي مال بلاوي، مال عرك، مال خبصه بيت، تخبص البيت خبص. الفروخ تعاركوا بيناتهم، المره النبوه وقفت بي طقه طقه بوكسيات على عيني. شنو انا مثلا؟ شنو مثلا؟ طيب هاي تنصيص عندها انا. يا ربي يكون الزلمه ما يرد علي يا ربي، وانا توني ترزقت يا ربي، محصل لي بس 10,000. عمي لا سلام ولا كلام، الله لا يوفقك. ها. على هاي الدقه صدق كذي بعيني على باب الله. وعيني ورمت. وانا ما عندي. تسمعني يا عمي، عيني ورمت، طقتني المرة بوكسي. المرة كانت تموت علي، طقت بي بوكسيات شلاليق والفروخ. انا ما غاشك. ابو خالي ما غاشني. هذا اني مالت رزق. طلعت الخرده مال عرك، تخبص البيت، مال خبصه، مال خبصه هاي يسمونها شلون المراره. لا هاي قلت لك مكفوله. شوف عيني، شوف عيني، تصدق تعود تحكي عيني ما اريد انا شنو صدق كذب عمي، قلت من اول مره. وخاض الفرخ مخرمش. وقلنا الفروخ تعاركوا بيناتهم، الفروخ صارت لك بوكس يا طاب طاب طاب، وهذا نبو الفرخ يخنق الفرخ الثاني خيه، كانوا كل شيء ما بيهم عمي. صدق كذب شيء، ايش قالوا عمي؟ انتم تبون الخرز تخشون بالوادم. هي هاي الخرزين. دخل حكى هذا ما متوقع من عند الحكى. صدق المرة بوكسيات. أنا شنو؟ شحتت من الباب. انا غاشك. شحتت شلاليق من الباب المرة. صدق كذب قبل الفروخ بريخاتي. انتم كداركم تعاركون. وشنو كدارنا عمي؟ شنو كان صافي الحي، كش ماكو ولا خبصه ولا شيء، البيت ما بيه لا عرك لا طلايب لا شيء، بس جبت هاي الخرزه من عندك تعاركت. انت رضيت بها وقنعت. هاي خرزتك والعشره مالي تاخذها محول الامهات، بس عمي لا تبيعون الوادم عمي، مغشه مغشه هي. يا زينه. لا خالص زينة ايش عم، هاي ذبها بالشط هيك عم، هاي تخبص الوادم. صدق الخرز اكو بي صحيح اشكال وهاي، بس اكو بي مراره واكو بي كل شيء بي. لا عم هاي ما يصير، لو الفريخات تعاركوا كل ساعه يتعاركون بوكسيات، الغدا يقلبونه. شنو عمي بالغدا يصير بوكسيات؟ لا لا لا. طار بالمرق، هذا يجيب المرقه ويغلها على وشه. لا لا. هذا يجيب التمن ويحطه. هذا الخرز زين. خال يا هذا شوف كله زين. خال بعد خالك خرزاتك، خال بعد خالك تفرزن هاي الخرزه كترها من عندك، ترى قام ياخذها واحد من عندك وتتعاركون ويصير طلابه وينكتل لك واحد ويضرطك يخنق واحد. لبها بالشط. لا اردها للزلمه. اي رتن بعد خالك قال له هاي مراره، هاي قال له بعتها الولد وسوت بيه فلك. شو بعد انا زلمه على باب الله. خبصه العويل خبص عمي، صقت كذب ما يصير هيك بعد عم كبد ذب ذبها يلا ثم الله ثم الله عمي ثم الله ثم الله. يقول خبصتنا خبص، وين لقيت هاي الكلاوات؟ هذا خرز زين. الحمد لله ونشكرك يا رب، والحمد لله.